السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد اللي هو لا ترانسفيزيون سونغين، وهو ما يسمى باللغة العربية تحقن الدم. دونك لحسن الحظ أن كلنا كنعرفو أهمية التبرع بالدم، واللي هي غادي تعطينا شوية، تقربنا شوية من الدرس باش أننا نفهمو أكثر. دونك كما كتشوفو في هاد البتيت انترودكسيون. Donc, la vie de plusieurs malades, d'accord, la vie de plusieurs malades dépend d'une transfusion de sang. جل الأمراض فسببها هو تحقن الدم. يعني غادي نشوفو علاش. والنفي certains patients ont besoin de globules rouges. شي وحدين كيكون خصهم كريات الحمراء، يعني كيكون عندهم نقص فيهم كنضيفو لهم تحقن الدم، يعني من شخص لشخص. D'autres ont besoin de certaines protéines contenues dans le plasma. Donc البلازما ديال الدم، لأن مكونات الدم هي بلازما، كريات حمراء، كريات بيضاء كما كتعرفوا. دونك فبالتالي ربما كيكون واحد الشخص نقص البروتين اللي كاين في البلازما. Donc les personnes qui effectuent des dons de sang constituent la seule source de cette substance vitale. يعني الأشخاص اللي بدورهم كيعطيو هاد الدم هادو، فكنقولو انهم كيحتويو على مادة حيوية اللي صبحات الان يعني مادة الذهب الاحمر، سميناه بالذهب الاحمر، لان جل الناس كيكونوا محتاجين، ربما تعرض للكسيدة، ربما تعرض للنزيف، ربما بزاف ديال الحوايج. فبالتالي تحقن الدم أو ما يسمى بالتبرع بالدم كيحاول يعالج لنا بزاف ديال المشاكل. دونك ولكن هاد التبرع بالدم راه عنده قوانين، عنده دي ريغل، داكور. دونك كي سون لي ريغل ا سويفر دونك بور ريوسير يعني لي ترانسفيزيون سونغين. يعني شنو هما أو ما يسمى شنو هما القوانين ولا الشروط باش انني ننجح واحد ترانسفيزيون سونغين باش ما يدحاليش المرض، لان اش قلنا كيدحى الامراض بالترانسفيزيون دو سونغين. تشوفوا معايا تما سيل فو بلي لو سيستيم ا بي او. سو سينيفي كوا سيستيم ا بي او؟ هو واحد، كاين سيستيم اخر اللي هو الريزوس، دابا نشوفوه بري. لو سيستيم ا بي او هو من ضمن النظام اللي كيعمل على دراسة فصائل الدموية، دراسة الفصائل الدموية، من بينها الأمصال اللي كتحتوي عليها مضادات الأجسام اللي كيحتوي على كل فصيلة، نوع الفصائل اللي كاينين، اللكد فوقاش كيدحى اللي هو لاغلوتيناسيون. دونك غادي نبداو باللكد، هو ليكسبليكاسيون دو agglutination. Donc regardez ici s'il vous plaît, dans certains cas, il est indispensable de transfuser du sang d'un individu sain, le salim, à un individu malade, d'accord, ou blessé. مريض عنده فقر الدم ولا دار كسيدة ضيسر وفقد الدم ديالو. Sauf que cette manipulation peut entraîner la mort de l'individu transfusé. ممكن الشخص، انا باغي ندير خير في واحد الشخص، ممكن الا عطيتو الدم ديالي غادي يموت. غادي نشوفو علاش. jusqu'à ce que le savant، يعني هاد العالم هذا لاندستيني réalisa les expériences dont les résultats sont présentés par le document ci-dessous. Regardez dans ce graphe. Ça fait يعني هاد لا photographie montrant le résultat du mélange d'une goutte de sang de la personne A avec une goutte de sang de la personne B. أنا مثلا وانت اللي راك تشوف الفيديو، هنا دو بيرسون. فبالتالي أنا عطيت واحد القطرة،
وانت عطيتي قطرة فميلونجينا ما بيناتهم، فبالتالي كنشوفوا هاد الشكل، يعني دم عادي، دم عادي اللي هو إلا لاحظتو في هاد الشكل الاخر كريات حمراء بلازما، يعني داكشي على حقه وطريقه، مكاينش شي خلل. صافي غادي نعرفو علاش. في لا فوتوغراف الثانيه عطيت قطره وعطى واحد اخر قطره، ماشي انت اللي كتفرج الفيديو، واحد اخر عطى قطره، فبالتالي ضحى هاد الشكل. انا كنسميه تكدس، اللي هو تجمع ديال الدم. لاحظوا معايا هنا بليصات كيكونوا داكنين، هذا كنسميوه لاغلوتيناسيون، اللي هو بالعربي كيتسمى اللكد. اللكد، وما معنى اللكد الا شفنا في الفوتوغراف اللي حيت كبرنا هذا، ان الكريات الحمراء فيما بينها ملتصقه ملتصقه. فما السبب في حدوث هاد الشكل او حدوث هاد الشكل؟ غادي شوفوا معايا هاد ليكسبليكاسيون ديال لي ريزولطا. قال لك دو بروميير كا، يعني في هذا لا بروميير كا ونا با داغلوتيناسيون، ما عندناش اللكد، ما عندناش التصاق الكريات الحمراء دي غلوبيل روج، يعني ونا با داغلوتيناسيون دي غلوبيل روج. علاش؟ كار لو سون دو بيرسون ا اي بي اي كومباتيبل. يعني فاش رميت القطره ديالي انا وانت اللي كتفرج الفيديو رميتي القطره ديالك، فبالتالي توافق الدم ديالي مع الدم ديالك، فبالتالي ما عطاش ما يسمى بهذا باللكد، يعني ما عطاش تكدس. وغادي نشوفوا السبب ديال التكدس لاش كيؤدي بينا. شوفوا معايا بوغ لا دوزيام كا قلنا لا غلوتيناسيون، عندي عندي اللكد، عندي تكدس دي غلوبيل روج كار لو سون دو بيرسون ا اي سي اي انكومباتيبل. يعني انا اللي عطيت القطره ديالي والشخص الاخر، ماشي انت اللي عطيتي القطره ديالك، يعني الشخص الاخر عطى القطره ديالو، فبالتالي ضحى تكدس. فبالتالي غادي نشوفوا لاش غادي يدي بنا هاد اللكد هذا. كونكليزيون يعني نديروا واحد شويه ديال اش لاحظنا كاع هنا. لاحظنا كو لا ترانسفيزيون doivent obéir aux règles de compatibilité du groupe sanguin. هذه الاولى. يعني شنو لاحظنا هنا؟ ان الا بغيت نعطي الدم ديالي لشي شخص خصني نعرف واش راه كومباتيبل ولا لا. حيت علاش؟ حيت الا كان انكومباتيبل فراه غادي يدها لي الدوزيام كا، ولا دحات لي الدوزيام كا فبالتالي كيعطيني اللكد. ولا عطاني اللكد فبالتالي اللكد، شنو هو اللكد؟ اللكد هو راجع الى تطابق مولد اللكد مع اللكدين. دابا غادي نشوفوا هاد لي مو هذا مما يؤدي الى التصاق الكريات الحمراء وبالتالي كيعطيني الموت. هذا راه الشخص كيموت في حالة الا كان عنده لكد. في حالة الا عطيت انا الدم لواحد الشخص ودحالو هاد الشيء في الدم ديالو فراه غادي يموت. يعني كنقولوا الدم ديالي مع الدم ديالو انكومباتيبل. داكوغ، غادي نشوفوا سي فو بلي. regardez ici نشوفوا لي جروب سونغين الى ترانسفيزيون سونغين، يعني الفصائل الدمويه وتحقن الدم. بتيت ديفينيسيون اللي رضي عليكم هما الجروب سونغين، ما معنى فصيله دمويه. groupe sanguin. Un groupe sanguin est une classification reposant sur la présence ou l'absence de certains antigènes à la surface du globule rouge. يعني انا الدم ديالي على مستوى الغشاء ديال الكرات الحمراء ديالي كاين دي زونتيجين، كاين ما يسمى ب دي زونتيجين كاين في السيرفاس. دابا غادي نشوفوهم كيفاش هذا. دونك شكون كيفرق لي ما بين ا و بي و او ا بي؟ هو النوع ديال لي زونتيجين اللي كاين في كل كوريا. صافي، النوع اللي كاين في كل ما يسمى بكل جروب، في كل فصيله. الفصيله ديال ا ماشي هو نفس الفصيله ديال بي، الفصيله ديال بي ماشي هو نفس الفصيله ديال ا بي، و الى غير ذلك.
وغادي نشوفو الديفينيسيون الثاني هو لا ترانسفيزيون sanguine. D'accord. Donc la transfusion sanguine consiste à transférer au moyen, d'accord, d'une injection intraveineuse, d'accord, un produit sanguin dans l'organisme d'un patient. يعني بكل بساطة هو التبرع بالدم باش عن طريق باش ديال واحد لانجيكسيون انترافينوز، يعني واحد كنشوكا وكيكون عامرة بالبرودوي ديال الدم ديالنا وكنحقنوه في الشخص اللي محتاج الدم، ولكن بمراعاة الشروط. اقصى شرط هو ان بعدا ما يدحاش عندي هذا. وكيفاش غادي نعرف ان ما يدحاش انا عندي هذا؟ غادي نشوفوا التجارب اللي كتبين لي وبين اللي كتاكسبليكي لي تقول لي ودي هذا الدم راه صالح ولا ما صالحش. Regardez ici s'il vous plaît le tableau suivant. كيقول لي ان لا ديتيرميناسيون دي جروب سونغين ديبون دو لا بريزونس ولا لابسون دي زونتيجين. داكشي اللي كنا كنقولوا، يعني باش نعرفوا فصيله خصنا نعرفوا في لا سيرفاس ديالها، لا سيرفاس كاينين دي زونتيجين. اش من نوع انتيجين كاين؟ لو طابلو ci-dessous montre comment déterminer le groupe sanguin à l'aide du sérum test. D'accord, à l'aide du sérum test. Regardez ici. دونك عندي الفصيلة الدموية أ. فاش السيروم، انتما عرفتوا السيروم شنو هو؟ واحد فلتراسيون دو الصون، واحد الليكيد مجبود من الدم. وعلاش كيحتوي؟ ما فيهش الكريات الحمراء، لا ما فيه والو، فيه لي زونتيكور اللي بالدور ديالهم لي زونتيكور كيشدوا الجسم الغريب اللي يدخل للجسم، فبالتالي وكيجي على النوطه ديالو، يعني طاح الحكوسه بغطيه. كالمثلث كيكون الفيروس علاش فيه مثلث كيشدو، علاش يعني داكشي سبيسيفيك. صافي لي زونتيكور تيشدو صافي وكيديه كيبلعمو باش كيقضي عليه. حتى هنا الماصل، يعني اي ماصل مكون من لي زونتيكور. شوفوا معايا غير ردوا البال. الفصيله ا عندها خاص بي. علاش ماشي ا بلس بي وعلاش ماشي ا؟ حيت هذا لاكد هذا لاكد. يعني الا حطينا الا جا هنا اش كتعني؟ يعني دحال اللاكد تلاصقوا الكريات الحمراء فيما بيناتهم، يعني ماشي هذا اللي صافي. دونك ها هو لونتي بي. بالنسبه للفصيله بي عندها اونتي ا. بالنسبه للفصيله ا بي ما عندها حتى اونتي كور، يعني لان الا درت ا غادي يشد فيها، درت بي غادي يشد فيها، دونك ما كاين حتى شي اونتي. بالنسبه لاو عندها الاونتي ا بلس بي، عندها الاونتي بي، عندها الاونتي ا. هنا باش تزيدو تفهموا اكثر فاكثر، شوفوا عندي لا غليتينوجين ما يسمى باللكد او ما يسمى بمولد اللكد، وعندي لا غلوتينين ما يسمى باللكدين. شوفوا الفصيله الدمويه ا. وغادي الفصيله الدمويه ا عندها هذا الشكل هذا. وشكون هما دوك المثلثات؟ دوك المثلثات هما لي زونتيجين. واش قلنا على لي زونتيجين؟ لي زونتيجين هما هذا هما مولدات مولدات المضاد. صافي مولدات المضاد. ما معنى مولدات المضاد؟ يعني جسم غريب. دونك لاحظوا معايا، الا كان هذا فيروس، نفرض كان هذا فيروس، شكون في الاشكال اللي غادي يقدر يشدو باش يحتويه باش يقضي عليه؟ هو هذا الشكل هذا. فبالتالي حنا خصنا نهربوا مناش من الالتصاق. يعني الا كانوا بزاف ديال الكريات الحمراء ا في الفصيله ا، وكانوا بزاف ديال لي زونتي ا، وكان كل واحد شد واحد، كل واحد شد واحد، غادي يضحى حتى كدوز، فبالتالي غادي يضحى لاكد، فبالتالي غادي يموت الشخص. لذلك قدرة الله تعالى ان البلازما ديال كل فصيله يعني لا غلوتينين كيكون مخالف. الى لاحظتوا هنا كاين على شكل مربع، يعني ما يقدرش يلصق هنا. داكوغ. بالنسبه لبي على شكل مثلث. بالنسبه لابي قلنا ما عندهاش، لان الا حطينا ا غادي يلصق
المثلث مع المثلث، حطينا بي غادي يلصق المربع مع المربع، يعني لذلك ما تيكون ما عندها حتى شي اونتيكور. بالنسبه لاو حافي، ديك السيرفاس ديالها ملسه، ما عندها حتى اونتيجين، يعني ما كتشكلش خطر، يعني ما غادي تشد بحتى حتى حاجه ما تشدها. علاش؟ حيت حافيه، ما عندهاش دوك لي زونتيجين. دونك سوا بي سوا ا، دونك سو سون دي زونتيكور لي سميت. حيت حنا علاش باش تفهموا مزيان، ان دابا لنفرض ان واحد الشخص حقنتو بالفاصله ا، والمصل ديالو فيه اونتي ا، فراه بالتالي اش غادي يطرا؟ هذا غادي يتلصق مع هذا، حيت علاش؟ طاح الحق سابق، يعني هنا مثلث وهنا مثلث، دونك غادي واحد يدخل في الاخر بحال الساروس مع القفل، دونك غادي يتكدس، غادي يتجمعوا، حيت هذا كتسمى ليزون، غادي يتلصق هذا ليزون، غادي يلصق مع هذا. دونك هو هذا بحال اللكد، يعني ما صالح، يعني ا اونتي ا ما خصنيش واحد شي شخص اللي عنده في لونتي كور ديالو اونتي ا ما نعطي ما تعطيش. فبالتالي خص اللي عنده اونتي بي. علاش؟ باش ما يلصقش، لان حنا الغرض ديالنا هو التباعد ديال الكريات الحمراء. صافي، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد النويطه هادي. ونيتيليزون لا تكنيك دي سيروم، يعني كنقرا هنا سيل بلي. يدي جلوبيل تيست سي افيري كو، لاحظوا معايا جوج نويطات. لي جلوبيل روج بريزونت على سيرفاس دو لور ممبران دي موليكول ماركور نومي، يعني الكريات الحمراء في السيرفاس ديالها قلنا كاين سوا مثلث سوا مربع سوا مثلث ومربع سوا حافيه او حافيه، ما عندناش هذا. دونك كاين لاغلوتينوجين ما يسمى بمولد اللكد اللي كيتسمى اونتيجين، وكاينين دو سورت، كاين ا وكاين بي. داكوغ، كاين ا وكاين بي. بالنسبه للبلازما فيها جوج حتى هي، فهي لاغلوتينين اللكدين اونتي ا واللكدين اونتي بي، يعني اونتي الاغلوتينين اونتي ا، اغلوتينين اونتي بي. باش تفهموا هنا اكثر لاحظوا معايا السامبل داغلوتينوجين، يعني عندي ا وعندي بي. صافي، فراه الا قلت لك السيل بخط شكون اللي يصلح لكل وحده؟ عندك تقول لي ان ا خص يكون عندها اونتي ا. لا، علاش؟ خصنا التنافر هنا. راه الا درتي هذا غادي يكون هنا مثلث وهنا مثلث، يعني غادي يدخل هذا المثلث في هذا المثلث. صافي، يعني تدخل الساروس في القفل. الا تجمعوا لك بزاف ديال هادو وبزاف ديال هادو، فراه بالتالي غادي يظهر لك الالتصاق ديال كريات ا. فإلا ظهر لك الالتصاق ديال كريات ا التكدس ظهر، فإلا ظهر التكدس ها اللكد، إلا ظهر اللكد الشخص كيموت، ما نفعتيه بوالو. فبالتالي وحتى بي، كريات بي يعني اونتي بي. علاش دايرين اونتي؟ عرفتي اش كتعني اونتي؟ يعني عكس. صافي، اونتي بي. لذلك اونتي بي خصو يكون الأ، و اونتي أ خصو يكون البي. شوفوا هنا باش تزيدو تفهموا أكثر. السيروم تيست، عندي الفصائل ودرت السيروم تيست. صافي، فين غادي يدحى لي اللكد؟ لأن هادي كتشير أن وجود لكد، وهادي أبسونس دو لكد. هاد النويطة هادي ما صلحاش هنا. صافي، دونك عندي الفاصلة الدموية أ، إلا رميت عليها اونتي ا، هانتوما لاحظوا، إلا رميت عليها هادي اش غادي يضحى؟ غادي يلصق هذا في هذا، فبالتالي خصو يضحى لكد هنا. صافي، يعني راه غلط هاد الشريط الاول غلط، الخانة الاولى. ولا عندي بي فوقاش يضحى لي اللكد؟ إلا رميت هادي على هادي غادي يلصق واحد في واحد. صافي، بالنسبة لأب بي، بالنسبة لأب بي سوا درت هذا سوا درت، يعني جميع لي زونتيكور غادي يلصقوا ليا، غادي يديروا ليا اللكد. داكوغ، غادي يديروا ليا اللكد. وبالنسبة لأو قلنا واخا نرمي عليها هذا فراه السيروم، حتى نقولوا سيروم يعني رمينا هذا ولا رمينا هادو بجوج باش نشوفوا فين يلصقوا، واللي يلصق فيهم تما تيضحى لكد. داكوغ، بحال هنا هاد اللكد اللي كتشوفوا
في ا بي يعني دحا فيهم كامل، يعني حيت علاش؟ حيت ا بي شوفوا الشكل ديالها فيها بجوجهم، فيها المربع والمثلث او ميم طون. لا يشد والبي يشد صافي. Les groupes sanguins du système ABO se caractérisent par la présence ou l'absence d'agglutinogènes, داكشي اللي كنا كنقولوا. A et B, le membrane de globules rouges émaciés, la présence ou l'absence d'agglutinine anticorps anti-A, anti-B de le plasma, chez قلناه. La présence de l'antigène recherché sur les globules rouges se manifeste par l'agglutination des globules rouges. يعني تيضحى اللكد، إلا جا التطابق ديال مضاد اللكد مع اللكد كيضحى هذا، كيضحى اللكد. Dans le cas contraire, la goutte de sang garde son aspect homogène. Donc la transfusion sanguine s'effectue seulement dans le cas où le sang du receveur, le متلقي صافي, ne contient pas d'anticorps qui peuvent agglutiner les globules rouges de donneur. يعني ما خص المتلقي يكون عنده واحد الانتيكور اللي غادي يجي على نيت داك الدم ديالو. يعني راه الا كان انا دمي دابا مثلا، انا عندي الدم فيه لونتيجين في الكريات الحمراء ديالي فيهم المثلث، وداك اللي بغيت نعطيه الدم، انت اللي كتفرج الفيديو باغي نتبرع معاك بالدم صافي، فانت عندك اونتيكور اللي دايرين على شكل مثلث في المصل ديالك، اونتيكور اللي على شكل المثلث. فإلا عطيتك انا الدم، لي زونتيكور سبحان الله العظيم اي حاجه دخلت للجسم، اي حاجه غريبه كيتهيجوا بوحدهم، كيبغيو يديروا استجابه. فبالتالي غادي نوض لونتيكور ديالك انت اللي هو على شكل مثلث، كيحسب الدم ديالي انا جسم غريب في الصحه ديالو، غادي يجي يلا غادي يتلاقى بالكريات الحمراء ديالي انا، والكريات الحمراء ديالي فيهم مثلث، وانت لونتيكور ديالك على شكل مثلث، فغادي يدخل واحد في واحد. وعلاش كنقولوا الدم راه عطيت كثير، وحط انت المصل ديالك ولا السيروم ديالك اللي فيه لونتيكور راه فيه بزاف كثير، فبالتالي غادي يلصق الدم ديالي في لونتيكور ديالك، فغادي يدحى حتى كدوس، ولا دحى حتى كدوس غادي يدحى حتى ختو وغادي تموت. فبالتالي اشخص راه كان اكسبليكيتيف. فبالتالي انا اللي بغيت نعطيك الدم، خص الدم ديالي يكون فيه مثلث واخا، ولكن انت لي زونتيكور ديالك خصهم يكونوا اونتي بي، يعني على شكل مربع. علاش؟ واخا نجي انا مثلث وعطيتك الدم وانت لي زونتيكور ديالك قلت لك تينوضوا تلقائيا، حيت علاش؟ اي حاجه تدخل للجسم تيبغيو يديروا الاستجابه المناعتيه، فبالتالي غادي يلقاو الشكل ديالي انا الشكل ديالي مثلث وهما الشكل ديالهم مربع، دوك لي زونتيكور ايغريك، ولكن في الراس ديالهم مربع، ما غاديش يقدروا يشدوا الكريات الحمراء ديالي. فبالتالي الدم غادي يكون طبيعي، يعني ما غاديش يكون الالتصاق ديال الدم مع دوك لي زونتيكور. واش فهمت؟ ونتمنى تكونوا تفهموا. دونك لذلك داروا هاد الشيما هذا، على اساس ان او كور دون transfusion sanguine le donneur et le receveur doivent répondre aux conditions. يعني المتلقي واللي غادي يعطي خص يكونوا كاين فيهم هاد الشروط هادو. بحال بالنسبه لاو اللي عنده الفاصله او تعطي لكلش. علاش؟ حيت هي الكريات الحمراء ديالها ما فيهاش شي حاجه في السيرفاس، ما فيهاش لا مثلث ولا مربع، يعني اي اونتيكور نتا عندك ما يقدر يشدهاش، فبالتالي الدم غادي يكون طبيعي. يعني غادي تعطي لا وتعطي لبي وتعطي لا بي. بالنسبه لا وباش ما ننساش اي فاصله غادي تعطي الاختها، يعني انا عندي نعطي لا، علاش؟ حيت لي زونتيكور اللي غادي نلقى عندك ماشي ما غاديش يشدوا. سيروا غير بهذا المنطق اللي كنت كنشرح قبل غادي تفهموا هذا الشيما مزيان. بالنسبه لا تعطي الابي وتعطي لراسها. بالنسبه للابي يعطي غير لراسو فقط، يعني اللي عنده فاصله ابي خصو اللي عنده فاصله ابي، ما يقدرش يعطيوه او بي، ما يقدروش يعطيو، ما يعطيهمش ابي، ما يعطيش
أبي زقرام، الفصيلة أبي زقرامة والفصيلة أو سخية. بالنسبة لبي تعطي لأبي وتعطي لراسها، بالنسبة لأ تعطي لأبي وتعطي. دونك حفظوا هاد الفليش، هاد لي فليش هادو حفظوهم. صافي s'il vous plaît. Remarque. Ces anticorps sont uniques فطريين، يعني راه قلتلك أي بنادم عندو لي زونتيكور، غير كيما قلتلك ولي زونتيكور الدور ديالهم هو يدافعو، هو يخدمو في المناعة، كيتنتجو من الطريق اللمفاوية بي كيتنتجو. صافي. فبالتالي الا كان لي زونتيكور ديالك طاح وحقن داكشي اللي كنت كنشرح، المهم راه باين. دونك il ne résulte pas d'une réponse immunitaire. علاش؟ حيت الشكل ديال الكريات الحمراء ديال انا مثلث وانت لقيت صادفت معك انت عندك اونتي بي شكل مربع، يعني ما غاديش يشد المربع في المثلث. باش فهمتوا كيفاش ما غاديش يشد فيه. صافي. لذلك il ne résulte pas d'une réponse. صافي. Donc le sang transfusé ne doit pas être contaminé par des microbes. يعني ما خصوش، يعني هادو داخلين من الشروط ديال التحقن الدم، يعني ما خصش الشخص اللي بغى يعطي الدم ما خصوش يكون ما خصوش يكون هذا فيه الجراثيم. ونزيد لكم واحد النويطه اخرى الله يرضي عليكم. علاش كيدعى اللكد؟ حيت علاش كيشد هذاك لونتيكور في الدم، يعني كيطيح، يعني كنقولوا طاح الحكو سابق، يعني هذاك مثلث وهذاك مثلث، فكيشد واحد في واحد فكتدعى استجابه مناعتيه. لان لونتيكور سبحان الله العظيم اون فوا كيسد شي حاجه غريبه في الجسم راه كيدير المناعه، فبالتالي غادي يمرض، فبالتالي غادي يظهروا عليه اعراض ديال الموت، فغادي يتوفى. زياده على السيستم ا بي او كاين سيستم اخر اللي هو الريزوس. سيستم الريزوس عاود باش بغيتو تعرفوه سيفو بلاي، هو ان في كريات في الدم زيادة على هاد النويطات اللي كاينين في الفصائل الدموية A و B، كاين ما يسمى بالريزوس، تحليلة كتبين الريزوس في كل فصيلة. فبالتالي كاين اللي عنده بلوس وكاين اللي عنده موان. حنا غادي نقراو هنا ونشوفو كيفاش. Donc, en plus du groupe sanguin du système ABO, il existe un autre système appelé système Rhesus. Il a été découvert en 1940 par le chercheur Landestein. يعني هذا ذاك العالم. Les personnes appartenant au groupe sanguin RH+, donc الناس اللي عندهم البلس الريزوس ديالهم موجب، possèdent un antigène supplémentaire sur la membrane des hématocytes. يعني الناس اللي عندهم البلس، لا بحال انا دابا انا عندي فصيله ا ياك وعندها الريزوس بليس، غادي يلقاو عندي شكل المثلث وانتيجين اخر زايد، شي حاجه اخرى زايده، شي شكل اخر ما عارف، شي ار اش، شي مضاد اخر، شي مولد لك عاود هادي يكون تما. داكوغ. les individus du groupe RH- ne possèdent pas ديال هذا. بحال مثلا الا كان عند هاد بي، دونك انا عندي فاصله وعندي الريزوس ديالي بليس، غادي يكون زايد لواحد النغيزه، واحد شي تويشيه، ما ربما يكون شي مستطيل اخر كيدل على الريزوس بليس. وبي مول الفاصله بي عنده لونتيكور بي، ولكن ما عنده الريزوس موان. الا عنده الريزوس موان صافي، فقط كيدحاو غير هادو النيس، هاد المربعات هادو صافي. فبالتالي ما كيزيدش شي حاجه اخرى، ما كاينش شي انتيجين اخر. هذا هو الفرق ما بين الريزوس بلس والريزوس موان. الريزوس بلس كيظهروا دي زونتيجين اخرين على الممبران بحال في قنت اخر، ولكن اللي عنده الريزوس موان ما كيظهروش، فقط كيكونوا غير ديال الفاصله ا ديال لونتيكور بي، سيستيم ا بي او. دونك غادي هذا شوفوا معايا سيل بلي. زافيديو دو جروب راه قلناها dans les deux cas, et en dehors des transfusions sanguines, il n'y a pas d'anticorps anti-rhésus dans le plasma. يعني ما كنهضروش على انتيكور، كنهضروا على انتي ريزوس، يعني مولد مضاد. صافي.
وكنقولوا ار اش. شكون هي ار اش؟ هي واحد المولد اللكت كيكون في الكرات الحمراء ديال الاشخاص اللي عندهم بلس، هما اللي عندهم موان ما كيبان على الغشاء والو. صافي ردوا هذا. لي كونديسيون دو ترانسفيزيون سونغين بريزونت ريبريزونتي دو لو شيما سويفون. ار اش موان اللي عنده ار اش موان يعطي اللي عنده ار اش موان. ها هي ار اش بلس يعطي اللي عنده ار اش بلس. ار اش موان يعطي اللي عنده ار اش بلس، ولكن ار اش بلس ما يعطيش اللي عنده ار اش موان. البلس ما يعطيش الموان، الموان يعطي البلس، الموان يعطي الموان، البلس يعطي البلس، والموان يعطي البلس، ولكن البلس ما يعطيش الموان. Remarque, lorsque une personne RH-, une personne عنده RH- reçoit une transfusion de sang RH+, اش قلنا لكم؟ في حالة أن جا واحد الشخص ما عرفش، هو غير بغا يدير تحقن دم ما عرفش، صدق هذا عاطي لهذا. Il produit des anticorps anti-virus dans le cadre d'une personne immunité spécifique humorale. غادي تحط واحد المناعة، غادي تحر روينة تما. صافي غادي تحر روينة. الله يعطيكم الخير. اللي عنده الريزوس بلس ما يعطيش اللي عنده الريزوس موان، حيت راه الا عطى الريزوس بلس عطى الريزوس موان غادي تحا مناعة اللي هي مفرطة وكتكون immunité spécifique humorale، وإلا دحات المناعة غادي يقدر الشخص سميتو. قالك une personne RH+ ne développe aucune réponse immunitaire vis-à-vis du globule rouge R-. قالك يعني الطبيعي هذا ناتوريل، يعني RH- يعطيه RH+، ما كان حتى مناعة ما والو. ولكن في حالة إلا كان RH+ يعطى RH- كتكون مناعة، ولا ما قدرش يقاوم غادي يموت الشخص. لذلك سيل بلاي لا ينبغي حقن الدم RH+ للمتلقي RH- لتفادي تكوين مضاد الريزوس. يعني باش ما يلحقش مضاد الريزوس، ولا ضحى مضاد الريزوس غادي تضحى مناعة، ولا ضحت المناعة غادي يموت الشخص. لذلك هاد القضية كتوقع في الحمل ما بين الزوج والزوجة، يعني خصهم يعرفوا الريزوس ديالهم باش هكذا ما يطيحش، ما يكونش الدم من البليس مشى للموان، فبالتالي يقدر الجنين يتوفى حيت ما يقدرش على المناعة. Donc, merci pour votre attention. À tout à l'heure, à bientôt. On se verra dans les cours de physique. D'accord? Donc, à bientôt.